سلام اميراتي، ان شاء الله تكونوا بخير. كيفاش راكم؟ هذا واحد من les vidéos تاعي تاع les archives. هيا نشوفوا واش فيه كامل. جبت لكم فيه اطباق متنوعة. هنا كانوا عندي des steaks، ولا كيما نقولوا راهو جاي العيد، تنجمو من الفخذه تاع الكبش تقطعوا هكا des steaks وتحرجوهم، ديروا لهم ملح، فلفل كحل، la moutarde وشوية كركم وشوية زنجبيل، ونديروهم في الفريجيدير يريحوا. نروحوا للتتبيله تاعنا تاع la viande hachée اللي نديروها في les cornets. عندنا ال viande hachée تاعنا، نديرو لها شوية بصل وشوية معدنوس نشلوه ونقطعوه، نديرو bien sûr شوية زيت. les épices واش نستعملو فيه؟ نديرو شوية كمون، شوية ملح، شوية فلفل كحل، شوية كركم، شوية زنجبيل، ونديرو l'épice spéciale تاع الكفتة وهذا ما كان. normalement نديرو شوية زعتره نديروها لداخل، ونديرو ورقة رند، ونديرو bien sûr زيت، ونديروها على نار قليله تتقلى، ومن داك نخلطوها حتى الخليط تاعنا كامل يذوب ويطيب لنا la viande hachée تاعنا. نولو نقطعو البطاطا تاعنا كيما المقليه، بصح ماشي رقيقه، شوية خشينه. نديرو لها شوية زيت زيتون، شوية نديرو لها، شوفوا، مغرفه زيت، مغرفه زيت زيتون، شوية ملح، شوية فلفل كحل، شوية واسمو معدنوس يابس، شوية كركم، شوية زنجبيل، وشوية كمون، ومغرفه la moutarde، ومغرفه عكري. نخلطوهم كامل مليح ونديرهم في هادوك les sachets اللي نديرو فيهم الدجاج محمر. راكم شايفينهم، normalement راهم يتباعو دوك les sachets. نديروهم ونغلقو عليهم، وقبل ما نحطوهم في النار نثقبوهم هكا بال cure-dent. نروحو نحكمو ال plat اللي يدخل لل four، ندهنوه بالزيت ولا بالزبدة هكايا. ندهنتو بالزيت، نديرو البصل نقطعوه دوائر هكا، نديروه من تحت، ونديرو طرشي. كان عندي ب les couleurs، هذا الاحمر وهذا، المهم en couleur، قطعته كامل بالطول هكذا وحطيته، ودرت la tomate ثانيك قطعتها هكذا بالطول، ودرت فوقهم هذاك les steaks. قبل ما درت les steaks، bien sûr حرجتهم، درت لهم واش درت les épices في البطاطا، درتهم هنايا في هذا الخليط تاعي. هادو المكونات اللي درتهم هنايا. نحكموا les steaks تاعنا، نديروهم كامل من الفوقه، ونديرو لهم papier cuisson ولا ورق الطهي. قلت لكم نشمخوه دائما في الماء ونغطوه، ونزيدو لهم papier aluminium من الفوق، ونديروهم في النار في الكوشات حتى يطيبوا. كل وحده الكوشة تاعها كيفاش تخدمها. هنا رحت درت شوية زبده، شوية بصل، شوية زيت، شوية ملح، شوية فلفل كحل، شوية كركم، شوية زنجبيل. عبالكم انا الكركم والزنجبيل ما يخطونيش. وهذا champignons تاع les boîtes ماشي frais، باش نقليه مليح. قليته مليح مع البصل parce que هذه صوص نرافقوها مع هذاك اللحم والخضره تاعنا. هنا رحت نوجد العجينة تاعي تاع les cornets. دائما نقول لكم انا ما نستعمل العجينة السحريه. هنا درت بالعجينه السحريه، درت زوج وصفات، درت les cornets ودرت كرواسون، جاوني ما شاء الله. هنا قلت لكم نديرو كاس حليب، مغرف سكر، مغرف خميره تاع الخبز، وزوج مغارف لحظة وحدة 3 مغارف ولا 4 فرينة. هنا كنت déjà درت الزيت، normalement الزيت نديروه من بعد، بصح هنا كنت درت الزيت. نديرو 6 مغارف زيت، انا استعملت هنا زيت زيتون. نديرو 2 مغارف فرينة هكذايا، ونغطو الخليط تاعنا ونخلوه يتفاعل. هذه الوصفة راني طيتها لكم شحال من خطرة وشحال من فيديو راهو فيها. كي تتفاعل الخميرة تاعنا وتطلع لنا داك الخليط، نديرو الملح تاعنا ونديرو الفرينة ونديرو la levure ونلايمو العجينة تاعنا normal. هنا كيما راكم تشوفوا خليتها تخمر، ورحت نعاود نولي لكم les steaks تاعي. كيما قلت لكم الوصفة déjà راني قلتها لكم. حكمتو كامل، استفتو فوق هذاك واسمو، شوفوا، papier cuisson شمختو، وحنديرو papier aluminium من الفوق هكذايا. ونديرو هذه الوصفة بزاف بزاف بنينه ووصفه ساهله، ما فيها تغنجيق ما والو. دقيقة تاليه توجدوها، ترموها في الكوشة تاعكم. و دوك نجي شغل نعطيكم astuce باش تجي فيها ريحه الشوا. دوك تشوفوا كيف في la fin واش ندير لها باش تجي فيها شغل تقول شغل شويناها على الجمر. شوفوا البطاطا كيفاش، شوفوا كيفاش نحكم ال cure-dent نثقبها باش ما تطرطقش. ال sachet لازم نثقبوه هكذايا. وطيب. هذه الوصفة تنجموا هذه الوصفة تاع البطاطا ديروها في بلاصة البطاطا مقلية، en même temps صحيه. هنا نروحو للتحليه تاعنا. واش عندنا؟ هذا la crème dessert تاع نواره، تصيبوها partout في les supérettes تتباع. نديرو زوج مغارف سكر parce que شوية ناقصه سكر، نديرو وحده flan chocolat وهذه ال crème dessert، نخلطوها مليح ونديروها فوق النار تعقد حتى تعقد لنا مليح. كي تبدا تغلي، ماشي تعقد vraiment تولي شغل une crème، parce que هي تشد روحها في الفريجيدار. شغل نشوفوها تولي تغلي، نحوها من فوق النار. شوفوا، يبقى القوام تاعها شغل liquide، ماشي زعما تولي تغلي vraiment. نديروها في les verrines تاعنا ولا في n'importe عفسه عندكم، كيسان ولا، المهم سلكوا راسكم. هنا بنت اختي راهي عندي، شوفوا كي نعطيها، قالت لي عطيني شوية جوز مرحي. شوف كي نديرلها في فمها كيفاش تبدا دير، شغل جاها صامت. المهم، وتزيين اختياري. انا كان عندي جوز مرحي درتو من الفوق، وزدت درت جوز، حبات جوز من الفوق هكا décoration. واسمو هاي، هنا كنت déjà البطاطا تاعي طابت. شوفوا كيفاش حمارت لي البطاطا في هذوك les sachets، حمارت لي ما شاء الله. انا كنت déjà نحيتها من les sachets البطاطا وحطيتها من الفوق. هنا نروحو ال crème fromage تاعنا ولا la béchamel. نديرو عندنا ال quantité تاع الحليب اللي تحبوه. انا كانوا عندي هنا كنت نمشي بزاف، زوج كيسان. هذه هي الطريقة اللي قلت لكم نديروها. نحكموا papier aluminium، نديرو فيه الجمره، نشعلوها مليح ديك الجمرة حتى تشعل، ونديرو لها مغرفه زيت ونغطوها تمتم، تعطينا هذاك البخار تاع الشوا. قلت لكم هنا نديرو زوج كيسان حليب، زوج مغارف فرينه، وعندنا la quantité تاع الفرماج اللي تحبوها، وديروا وحده جامبو بقري وخلطوها مليح بارد في بارد، و bien sûr ملح فلفل الكحل بلا ما نقول لكم، وديروها تعقد فوق النار. غير تعقد نديرو لها fromage râpé اختياري ومغرفه زبده. هنا كنت déjà درت نص في la viande hachée تاعي اللي نديرها في les cornets، والنص الاخرى درتها comme crème تاع ال champignons باش نرافقها مع الطبق تاعي، مع الكراتان تاعي. هنا رحت نقسم العجينة en deux fois. عجينه حليتها ودرتها في les cornets، وعجينه دوك تشوفوا كيفاش نديرها des croissants. هنا ها هي، شوفوا العجينة بلا ما ندهن ال cornet تاعي بلا والو، هكذاك شوفوا لصقوها directement. هذه الوصفة déjà معتمدة عليها وتجيني سهلة ونخدم بها شحال من وصفه. ça veut dire même كي يكون عندكم ضياف ولا، تنجموا بعجينه وحده ديروا شحال من الوصفه، كيما تنجموا ديروا mini burger، تنجموا ديروا شحال من وصفه. هنا شوفوا راني ندير في هادو les croissants تاعي، نغلقوهم مليح في الطرف باش يجونا مواسين. ندهنوهم بالوسمو، بصفار البيض، نرشو عليهم سانوج ولا حبة حلاوة ولا واش راكم حابين، ونخلوهم يخمروا واحد 20 minutes ولا ونطيبوهم. هنا شوفوا شغل صافي، قلت لكم العجينة واحدة تخرجوا شحال من، surtout كي يكونوا عندكم ضياف ولا حبيتو شغل الضياف تاعكم عزاز حبيتو تقيموهم، تنجمو ديروا mini burger، تنجمو ديروا كرواسون، تنجمو ديروا les cornets، تنجمو ديروا ميني شاورما. قلت لكم شحال من الوصفه، ميني بيتزا، واش راكم حابين تنجمو ديروا. هنا راني نكمل في les cornets تاوعي. هنا راني ندهن فيهم هكذا بالبيض، رشيتهم بالسانوج ودرتهم يطيبوا. كي طابو خرجتهم، درت لهم la viande hachée هذيك اللي كنت درتها مع la béchamel، ودرت لهم fromage râpé من الفوقا، وعاودت دخلتهم الكوشة قيس ما يدوب هذاك ال fromage râpé برك باش يولو. هنا كي دخلتهم للكوشه واش صرالي؟ نسيتهم شوية ونحرقوا، بصح معليش جاو بنان malgré tout، نحرقوا mais جاو بنان. وهنا راكم تشوفوا les croissants تاعي راني طيبتهم، قسمتهم هكذا على زوج، درت لهم المايونيز، درت لهم شوية شلاضه، ودرت لهم pâté هكا يجي خارج من les côtés هكذايا. وهادو هما الوصفات تاعي تاع اليوم. ان شاء الله ينالوا اعجابكم، وان شاء الله يا ربي تخلوا لي un commentaire وديروا لي j'aime و partage bien sûr. وكنت شبحتهم هكذاك ب la tomate cerise. هنا راني نحط في la table. كملوا شوفوا الفيديو حتى النهاية باش تشوفوا كيفاش دريسيت la table تاعي. والى اللقاء ان شاء الله، الى الملتقى. وان شاء الله نقول هذوك اللي جاوني جدد وراهم يشوفوا في الفيديو جدد، ما تنساوش دعموني وديروا لي j'aime، abonner القناة تاعي، وديروا لي bien sûr j'aime و partage. هيا الى اللقاء، الى الملتقى حبيباتي.